بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون إنا نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا
الشيطان للإنسان عدو مبين